ما كانش مجرد ماتش ديال الكره، وما كانتش مجرد 90 دقيقه وتسالي، كانت المرايه اللي وراتنا الحقيقه. الماتش ديال السنغال العالم حبس الانفاس ديالو، ماشي باش يتفرج في الماتش ولكن باش يتفرج في السقوط ديالك. في هاد التيران طاحت الاقنعه اللي كانت مخبيه سنين وراء شعارات العروبه والافريقيه وخاوه خاوه. الانسان ذئب الاخي الانسان، وفي هاد الليله افريقيا كامله لبست ثوب الذئب، وقفت كتسنى اللحظه اللي طاح فيها الاسد باش تاكل من لحمه. اللي كنا كنسميوهم خوتنا وقفوا كيشجعوا الخصم بحرقه كأن السنغال هي بلادهم. علاش؟ حيت النجاح ديالك كيعري الفشل ديالهم، حيت المغرب ولا كيشكل لهم عقده نقص كتاكل لهم في ذاته. اذا رايت نجوب الليث بارزه فلا تظنن ان الليث يبتسم. لكن اللي ما عرفوش هو ان نحن المغاربه بحال الطائر الفينيق كنخرجوا من وسط الرماد. هذيك الشمسه ديالهم هي اللي غادي تسقي فينا الهزيمه، هذيك العزله اللي بغاو يحطونا فيها هي اللي خلاتنا نعرفوا شكون حنا. الدرس راه كان قاصح ولكن كان ضروري. تعلمنا باللي المغاربه ما كاينش صديق وقت شده من غير اللي هز معاك نفس الرايه، مهما اختلفنا مهما طلعناها على بعضياتنا. نهار كيوصل الموصل العظم راه كنوليو جسد واحد. حنا دوله ديال الكرامه وسط بحر ديال النفاق. خليهم يشجعوا اللي بغاو وخليهم يحلموا بالسقوط ديالنا، حيت الواقع كيقول باللي الاسد كمرض وما كيموتش، والمغربي ما كيهزو غير خوه المغربي.